هالنهار الحلو ما بشدق فروحة. كثير مبسوط ما هيك؟ شمس وهوا وشبوتك عم تطير. شو حلو. خي ليكي فروحة. ايه. هلا please انتو عم تعملي bronzage، ما إيه؟ تعملي حركات وتشخلوا مثل العادة، okay؟ ما جرشينا بين الناس. انا اللي بجرس ما هيك جيجي؟ اذا عم تلتشيني لإلي انا بحق لي. مات مات. تفضلوا، بتحبوا ساعدكم بشيء؟ ايه please. شو حلو، إذا بتقعد على ال chaise longue قبلي بتكون أحلى مساعدة بالعالم. على longue قاعد العجة. تفضلي. please بدنا شمسية تانية عمول معروف. okay، وحدة تانية لتعدي تحتها؟ لا تقعد عليها. جيجي خلص please. طيب دكتور، sorry، أنت ال maître هون؟ لا أنا ال maître نجار. اسم على مسمى يعني؟ pardon؟ إنه يعني maître أو أقل؟ ماشي ماشي، قصدي عن علو ال piscine. okay، لا حبيبي ما تعطل هم، طالما انا هون ما بخليك تغرق. لا s'il te plaît، s'il te plaît، خليني اغرق فيك وترجع هيك تخلصني، اتعمشق فيك وتخلصني. جيجي خلص. ما معقول شو نهار الحلو فروحة. ايه ما هيك، ان شاء الله يضلوا هيك. نحن رايح على المي دكر. يلا s'il te plaît امشي قدامنا. ايه يلا روحوا، انا لحقتك حبيبي. لا خليكي هون انت، لحقتني قال انا رح اعمل check على كبر ال piscine وبشوف اذا بيحمل اثنين. يخبرني مدير. يا الحظ.